بحب لكم الام اللي تحت كل هالسنين كمان مارك. هلا هيك لقيت لي كانت بالشاليه قدام رشال وإلي ومارو. أنا اللي شلتك من الموت وأنا كتر خيره مسيو مارك اللي شلني من الموت. أنا اللي انتحرت لأنه طلباته كترت وطلباته تحديدا ونظراته لإلي إني مقصرة. السيارة اللي سوقت فيها وبقت عربيتي أنا نادين الراسي. فكر حاله هو الحكيم الأهم ماشي الحال. بس عبالي اعلق على الفويس اللي بعثته امي. انت من اول ما طلعت من المستشفى ما بعرف شو صاير لك، كل شوي بيجيني افكار بشعه ان انت متة، لانه كنت عم شوفك عم بتموتي قدامي وعم تكبي حالك من السياره قدامي. اولا من وقت ما طلعتي على قصه مفتاح الكروز نسيب الغلط معي بالسياره، اكيد ما مديت ايدي عليها، وبحب خبرك انه ما حدا مصدقك، وبتمنى انك تكملي متابعتك مع الدكتور اللي كنت عم تتابعي معه بخصوص الامور النفسيه.